مساء الخير، مساء النور، مساء السعادة والعافية. ان شاء الله الفيديو تاعي يلقاكم بخير وعلى خير، ان شاء الله يلقاكم كامل هانيين ومتهنيين. مرحبا بكم في فيديو جديد عند قناتي. قلت لكم اهلا وسهلا في فيديو تاعي تاع اليوم. اليوم جبت لكم المشتريات تاع الشهر. يا اخي كيما قلت لكم la paie تاعنا حنا مع le 10، يسمى le 11 ولا le 12 في الشهر. روحوا نشرو، اروحوا تشوفوا واش شرينا. هاد المرة حسيت كلش غالي وكلش زاد. مالفة 1.5 مليون، 1.8 مليون تجيب لي خيرات. هاد المرة نقصت ال couches ونقصت الحليب. ال couches حبستو لوليدي، كنا نجيبوا له 400 الف les couches، نقصت له les couches، تقريبا خرج لي نفس الحساب. اروحوا تشوفوا. شريت هذا المنظف تاع toute surface ولا multi-surface اللي يمسحوا به، هذا normalement 13,000. شريت لايف هذا على deux 600، هذا 26,000. les lingettes 3 ب20,000. شريت هذه الشامبوا 36,000 promotion، انا ديما نشريها هذه وهذه، وشامبوا وحده فينوس دايما نشريها لهم، ووحده سواليز زعما الشعر شوية مليح. صح سواليز ماركة تاعها هايلة وما تسحقش l'après-shampoing موراها. ال gel douche ما شريتش، نسيتو. شريت هادو les chiffons باه نمسح بيهم 3 ب20,000، وشريت وحده صابون بودغ، شوف كيما راكم تشوفوا بينغو en poudre. شريت سيدو زوج، وشريت هذا منعم الملابس يهبل يهبل ريحته. وانا ما نديروش الملابس، نحطوه في الخزانة، ان نعطر به الخزانة والغرفة تاعي، ولا نديرو في vaporisateur ونبخخ به مع الماء اكيد. زوج صابون سيدو، وحده ندير بها سائل وحده نخليها هكذا. وشريت هذا المكون السحري تاع les cafards. شريت كاس لوليدي كيما راكم تشوفوا، هو قاعد يقول لنا اسد اسد. و les sacs تاع ال congélation، كيما على بالكم راح نجيب frigidaire فيه congélateur من تحت باش ندير معكم التحضيرات ان شاء الله. اكياس تجميد كبار وصغار، 50 pièces هنا فيه 50 sacs تاع congélation. وجبت les sacs poubelle حاشاكم الكبار هذو 10. حنا la poubelle بعيدة بعيده، لازم نديرو sac كبيرة وندوها في الطوموبيل. هاهم 10 les sacs كبار ومتان. زيدو شربت 5 كيلو تاع سكر، وجبت رطل تاع عدس. العدس بقالي شوية من الشهر اللي فات، جبت غير رطل. وهنايا جبت وحده تاع semoule سميد متوسط باش ندير فيها رفيس ان شاء الله لا كتب ربي. زوج قرعات تاع مزهر. احنا من بعد اللي حبيتو نوري لكم الوصفة تاع المزهر، احنا عندنا قرعه نديرو فيها مزهر مرقي ويمسحوا به وجوههم دراري كيعودوا خارجين نمسح لهم وجوههم بالمزهر مرقي. فيه شوية قران فقط، ماشي حاجة. جبت بثلاث باطات تاع thon لل macédoine ولا هذا مكان ولا بيتزا. كيما راكم تشوفوا الالومنيوم وال papier transparent، لازم كل شهر نجيب وحده كيما هذه. ما ترفهتش ترفهه كبيرة باش نجيب هذاك ال paquet تاع 200 الف تاع الالومنيوم. هذاك في دارنا يشروه والله غير عام كامل، يشروه من رمضان حتى من رمضان الاخر يقعد لهم. جبت وحده sucre glace كيما راكم تشوفوا. والروز هذا لقيتو promotion 12,000، كنت مانيش راح نجيب الروز، كي لقيتو promotion جبتو صغير هذا البيساب. وجبت وحده ارز مفور، وليدي يشرب دائما روز بالحليب ياكلو. جبت وحده سكر تاع كيلو باش نديرها في كرتونة رمضان، ووحده قهوة زايدة باش نديرها في كرتونة رمضان ثاني. يا اخي شاركت معكم المرة اللي فاتت الله يبارك كرتونة رمضان، اضطريت نجبد منها paquet تاع اللحظة اللي خلاص لي، paquet تاع الحليب en poudre خلاص لي. قلت لكم اضطريت نجبد منها كرتونة رمضان باطه تاع حليب تاع اللحظة. جبنا ثلاث بايط تاع fromage، normalement نجيبو اكثر، ان شاء الله كي نشرو الفريجيدير نجيبو. زيدو القهوة جبت زوج، وصاب واللحظة جبت غير وحده. مولفه كنت نجيب خمسة ومن بعد ربعه، هذا الشهر اللي فات جبت ثلاثة، هذا الشهر جبت وحده برك تاع اللحظة. قلت لكم قهوة راح نخبي وحده في كرتون رمضان، خاطرش جبدت وحده نهار اللي قبل ما نبدا نروحو نقضيو، زوج يكفوني. زيدو واش جبت وحده قلت لكم تكفيني هنايا. ديروا لي j'aime خياتي، كي تلحقوا هنايا ديروا لي j'aime، ما عندكم ما خسرتوا. المرة اللي فاتت جبنا كيلو تاع الكابريس الكبير ومن بعد ما لقيناهش مليح، هاد المرة جبنا غير حبيبات. الطوماطيش جبت كيلو ورطل، الشهر اللي فات رطل درتو في كرتون رمضان، والكيلو واستعملته راه كفاني ومازال يسمى. دوك ثاني نزيد نحط رطل واحد اخر لكرتون رمضان ان شاء الله لا كنا من الحيين. وندير ثاني باطا زبدة، هذه ديما في الكرتون رمضان ان شاء الله، راها ما تخسر ما والو. السمن بقالي من الشهر اللي فات شوية، لكن نزيد انا نستعمل السمن. المرة اللي فاتت درت الرفيس على 3 مرات، على بها خلاص لي ما خلاص ليش، بقات لي مغرفه ولا زوج. هذه بالك نخبيها كامل نبعدها على الطريق ونكمل اللي على يدي. شتو تشوفوهم مشتريات بسيطة وماشي بزاف، لكن ولا غير الاسعار مرتفعة. جبت جومبو دجاج 10 قطع كيما راني نوري لكم، راني راجعه بشوية. شكاره تاع فرينه لازم، ووحده تاع سميد. هاد المرة جبت لابل مليحة، لابل نوعية مليحة، ووحده تاع سميد تاع 10 كيلو. 10 كيلو قعدت لي شهر كامل، شهر كامل وانا نعجن كفاتني 10 كيلو. هادو هما المشتريات تاعنا تاع هذا الشهر، ربي يرزقنا ان شاء الله. الشهر اللي فات قلت لكم قعد لي غير شوية شوية في les boîtes. هنايا كي جيت من القضيان درت الماشينه تاعي، لميت les baskets اللي ما كانوش يلبسوا فيهم باش نعاود نمسحهم ونخبيهم، on sait jamais نحتاجوهم على غفلة. هذوك الزروقه ماشي شابين تاع كل يوم يلعبوا بيهم برا، والبيوضه شابين درتهم في الماشينه ودرت لهم lavage، يتغسلوا يتعطروا وينشفوا. اللي قالت لي انا ما نغسلش الصبابط في الماشينه، يا اختي انا نغسلهم ومن بعد ندير لها lavage وحدها فارغة بمغرفه تاع خل وتتعقم. وصلت على سيدنا محمد، علاه نقعد نحك فيهم؟ صح كي يكون راجلي هنا ويكونوا مطاشيين les baskets يحكهم بالشتاء، لكن علاه نطيبهم ونحك وقعد حك حك ونطيب يديا؟ انا ثابت ما نقدرش اني نحكهم باليد، الله غالب، صحتنا راحت، ما وليناش قادرين نديروا هذاك الشغل المتعب. مادام كاينه الماشينه نديروهم في الماشينه ويخرجوا يشعلوا. قولوا لي نتوما ديروهم في الماشينه ولا تغسلوهم في اليد؟ انا ندير معاهم حاجة ثقيلة من تحت، couette تاع رياض ولا كش حاجة تاع وليدي، نحطهم من تحت ويتغسلوا ويخرجوا يشعلوا الله يبارك، ويخرجوا ناشفين خير ما تغسلوهم باليد. وكل وحده ورايها. المهم ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاعي تاع اليوم، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.